إخوتي انتظار الفرج. انتظار الفرج هذا الانتظار الذي أكدت عليه الروايات هو عمل أفضل الأعمال وليس شعور فقط. البعض من عندنا يتصور الانتظار قاعدة، شعور، تفاعل عاطفي، يجي اسم الإمام أخلي إيدي على رأسي، جيد، لكن أصل الانتظار هو عمل. أفضل الأعمال انتظار الفرج. ثانيا أفضل العمل. أفضل العمل يعني صعب، لأن الشيء الأفضل هو الصعب. الشهادة العالية، المعدل العالي، كأس العالم، أفضل لاعب، أفضل فنان، أفضل يعني صعب، طريق صعب. مع الأسف كثير منا نتصور أن ظهور الانتظار أمر بسيط وهذا نسويه، غير معلوم. إذن المنتظرون في زمن الغيبة هم الذين، وهذا أمر مهم، هم الذين يمثلون جانب الحق، جبهة الحق في حركة البشرية عبر التاريخ. بمعنى أن المنتظرين هم استمرار لتاريخ وحركة أصحاب موسى وحواري عيسى وأصحاب إبراهيم وأصحاب رسول الله وأصحاب علي والحسن وفاطمة والحسين وأهل البيت. المنتظرون هم استمرار لأصحاب الحق الحقيقيين وليس المدعين فقط. وهكذا حركة السفراء الأربعة والنواب والفقهاء، هذا هو الانتظار، هذا هو معنى المنتظرون أو المنتظرين. المنتظرون إذن هم جنود معسكر الحق، بل هم معسكر الحق في مقابل معسكر الباطل وجبهة الباطل. والروايات تؤكد، وهذه الرواية مستفيضة بل متواترة ومحفوظة، يملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا. يعني ماذا؟ يعني هناك لحظة الظهور، يعني قبل الظهور، يعني ربما الآن هناك دائما معسكر عالمي ضخم وكبير اسمه معسكر الجور والظلم، معسكر الباطل، جبهة الباطل. في مقابل هذا المعسكر هناك معسكر عالمي عادل مقاوم اسمه معسكر الحق، جبهة الحق. المنتظر هو من يقف في هذا المعسكر العالمي المقاوم، معسكر الحق. المعسكر الباطل يتشكل من دول وأحزاب وأقوام وميليشيات وجماعات، بل حتى ربما شعوب، أقوام في كل أنحاء العالم. قد تختلف أنواع تشكيلات جبهة الباطل في أشكالها، قد تختلف في أديانها، قد تختلف في ثقافاتها، قد تختلف في مذاهبها، ولكنها تشترك ضمن جبهة الباطل في معاداتها للحق. وبين قوسين، مو المقصود معاداة الحق عبر التاريخ، لا، معاداة الحق في ذلك الزمن. يعني اليوم عندما نريد أن نعرف من هم أعضاء جبهة الباطل، هم من اجتمعوا على الحق ضد الحق في زماننا وليس عبر التاريخ. لأن قد تجد في معسكر الباطل شخصا يؤمن بعيسى ويحب عيسى لكنه ضد الحق الآن. قد تجد شخصا في معسكر الباطل يؤمن بموسى وموسى حق لكنه ضد الحق في زماننا. وقد تجد شخصا يؤمن برسول الله صلى الله عليه وآله ويحبه ولكنه اليوم ضد الحق في زماننا. وبجرأة أقول قد تجد في جبهة الباطل شخصا يؤمن بعلي وقد يؤمن بالحسين وأهل البيت
ولكنه اليوم ضد الحق في زماننا. جبهة الباطل وجبهة الحق. معسكر الحق هو نقطة المواجهة الخالصة الحقيقية لمعسكر الباطل العالمي. معسكر الحق لا يمكن أن يعطر بقومية وحدود وطنية أو مذهبية أو جغرافية أو سياسية أو دينية. طبعا هذا ليس معناه لا يوجد دين حق ومذهب حق. القرآن الكريم يبين أن معسكر الحق ومعسكر الباطل لا يجتمعان أبدا، لا يلتقيان في العنوان العام. ولهذا نحن نقرأ في الآية المشهورة: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت أولا ويؤمن بالله، هاي الشرطين. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك. الاستمساك بالعروة الوثقى ليس حب الله فقط، الاستمساك بالعروة الوثقى ليس حب أهل البيت فقط، الاستمساك بالعروة الوثقى ليس حب الدين فقط، لا، أولا الكفر بالطاغوت. إذن من خصائص أهل الحق هو رفض الطواغيت، مواجهة الطواغيت، الوقوف بوجه الطواغيت، وفي المقابل الإيمان بالله معه، الإيمان بالله برسله بكتبه بأئمته بدينه بخطه بنهجه. وعلى الإنسان المؤمن أن يكون مؤمنا بجبهة الحق ومؤمنا بمنهجها وخطها، ومؤمنا أيضا ببطلان جبهة الباطل. أول شيء الإيمان، وهذا الإيمان أمر لا بد منه، إيمان راسخ متين واضح لا لبس فيه ولا شبهة تعتريه.